جابني جابني. اخويا صافي، واش بصح؟ ديالي هذيك. بوكسر. بالنسبة للناس اللي تيجيو عندنا المونه ولا حي السلام، تنرجعوهم يسمحوا لينا، راه كاينه ال livraison. كاين شي ناس تيقول لك لا، انا راه ساكنة في الدويره، تنقولوا ليه ماشي مشكل، ال livraison تصوني راه غادي نجيبوها ليك، ولا كنتي ساكنة هنا في الدويره ال livraison gratuite. هادشي اللي تنديرو معاهم، هذا هو جهدنا باش نقادو الامور، هي اللاتيشه باش بنادم ما يبقاش. اخويا صافي، واش بصح درتيها؟ بصح حنا ضحكنا معاك، درتيها بصح اصاحبي. صافي اخويا، بنادم تيجي هنايا تيوقف، تتبقى تشرح ليه. الله جذب هذا السيد هذا يجي عندنا ديما، ما بيناش نديرو معاه ال livraison، درنا معاه gratuit حيت ساكنة في الدوير. اللي قراب هنايا ديال حيمونه livrer لهم gratuit السيمانة كاملة. وديال حي السلام؟ وديال حي السلام تا هما نتعاملوا معاهم. ياك؟ ماشي مشكل. ماشي مشكل هاد السيمانه. صوني لينا يقول لنا حي السلام gratuit الا قال لنا هو بغا، ولكن الا كان client ديالنا تيجي عندنا المحل sur place. كيجي عندنا. كاينين شي ناس في حي السلام تنليفريو لهم عادي. تيجيو يوميا؟ وتيجيو يوميا ديما. ما يمكنش غادي تليفري لهم تيجي تخلص من يوميا. عندهم. واش فهمتي؟ وساكنه في الدويره، ما يمكنش تخلصوا من عندنا. صافي ساليتي؟ صافي هو. لا، دابا البوكس عامره، merci beaucoup هذيك. راي العوبه الجديدة راه ديالي هذيك. البوكسر. اه، راي هذيك. هذيك راه ديالي. ياك؟ اه لا. سير. ديالي انا. اش عندي جابني.